سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اهلا بنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم. ايوا قرب عندكم شي رمضان ولا عاد؟ الحمد لله، قولوا راه جاي في الطريق. هنايا راه حنايا خارجين البنات نضربوا واحد الدورة لتافوغالت. اليوم الحد، بغينا نجيبو شي حويجات هكا يعني خاصين الا لقيناهم، وقلنا علاش لا ما غاديش ن partager معكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله، هكا نخرجكم معايا شويه. المهم فين ما مشيت غادي ندوركم. هنايا بدينا بتافوغالت، راه جينا الصباح البنات، الجو بارد اليوم الحد، عرفتوا الجو الصباح مغيم بحال حاله الشتاء. صافي هنايا وصلنا لتافوغالت ونزلنا كنضربوا دوره هنايا في هاد السويقه هذه لداخل، وبغيت نصور لكم هاد الديكورات تاع الفخار، زوينين في الصراحة عجبوني. مع جينا ما لابسينش الحوايج بزاف، عرفتوا واحد الجو بارد صبح هنايا مغيم. حنايا ملي خرجنا من الدار صحابنا غادي تخرج الشمس، لحقاش خرجنا مع ديك 10 قلنا واحد شوية غادي تخرج الشمس، ولكن راكم تشوفوا كيفاش دايرة الدعوة. هنايا صحابنا حنايا سوق الحد هنا كيكون، ولكن حتى سولنا واحد قالنا كيكون فوق فريسلان. صافي ولينا عاوتاني ركبنا في الطوموبيل وزدنا. شوفوا سوق الحد كيفاش دايرة. اول مرة البنات انا نجيلو الصراحة، اول مرة ما كنجيش يعني بزاف بزاف. وشوفوا تبارك الله شنو فيه هنايا. تقضينا من عند هذا الراجل الزيتون، تقضينا الجلبانه، تقضينا بزاف تاع الحويجات، وعنده جلبانه زوينة جديدة ديتها ان شاء الله باش غادي نديرها في الفريكو رمضان. المهم خليكم مع الفيديو حتى الاخير غادي نشاركها معكم. واللوز هنايا خديت باش غادي ندير سلو، هنا كاين تاع 9000 وكاين تاع 8500. وعندهم الزيت، عندهم البيض البلدي، البيض البلدي لقيتو تسالى، سول داك الراجل لقيتو تسالى. وعندهم هنايا الكرموس، الكرموس دايرة 7000. عندهم القرقاع، عندهم الخضرة، اي حاجة اي حاجة بغيتوها كاينه هنايا في هذا السوق الحد تاع تافوغالت. الصراحة اول مرة جيت له عجبني زوين، ان شاء الله غادي نبقى نرجع له. في الحد كيكون عامر وكتكون عندهم الذبيحة جديدة، عندهم اللحم تاع الغلمي تاع البقري، عندهم العنزي اللي ما كياكلش داكشي كياكل تاع العنزي، راه كيكون عندهم كلشي. عندهم هنايا عند هذا حاط الزميطه هادشي، هاد اللوز هذا داير له 30 درهم هذا تاع القشور. عندهم هنايا المرمز، عندهم التشيشه، عندهم بركوكش، عندهم هذا الطحين تاع القمح، عندهم كما قلت لكم هنايا الطحين تاع القمح، عندهم بركوكش تاع اليد هذا محلحل، عندهم التشيشه العادية تاع المرمز، الحمص، الحلبة، اي حاجة اي حاجة كيبيعوها هنايا. صافي تقدينا داكشي اللي تقدينا اللي خاصنا وخرجنا. في الصراحة شوفوا الجو هنايا بدات الشتا كتنقط، شوفوا الجو مغيم الفوق، الشتا بدات كتنقط. صافي قلت له يلا قبل ما تشدنا شي شتيوه هنايا غادي نمشيو في حالنا، غادي نمشيو ان شاء الله لقابويا باش غادي نتغداو تما، لحقاش ما بغاوش البنات يتغداو لي هنايا، ما قدوش يشوفوا في داك اللحم حداهم والدم وكلشي، ما قدوش يجلسوا تما. صافي قلت له يلا نمشيو حتى لقابويا ونضربوا دوره ونشوفوا الجو كيفاش داير تما. صافي هنايا رحنا خارجين، شوفوا تافوغالت هنايا مع واخا الحد راها خاوية ما عامراش بزاف بزاف، لحقاش كما قلت لكم الجو كان فيه الغيام وشوية تاع الشتا كتنقط. صافي هادشي اللي كاين البنات. هنايا راه شدينا الطريق تاع ديال قابوياوا، رحنا داخلين ان شاء الله، خليكم معايا. هنا البنات جينا باش غادي نتغداو، جينا لهاد ال resto ديما كنجيو له الصراحة، يعني فين ما خرجنا ماشي ديما وقت ما خرجنا كنجيو عند هذا كيصاوب الثمن. دايرين هنايا الحوت دايرين له 120 درهم الكيلو، كتختاروا كتخلطوا اللي يعجبكم كديروه، نتوما كتقولوا له شنو غيدير لكم وكيدير لكم، بغيتو كثر كديروا كثر. المهم كل واحد على حساب هكا العائلة واش كبيرة ولا صغيرة. انا بناتي ما كياكلوش الحوت، ايمان جبنا ليها طاكوس من واحد البلاصة اخرى، يعني واحد ال restaurant اخرى هنا ما كيديروش، بغات الطاكوس جبنا ليها طاكوس، وايناس كلات معايا شوية الحوت والاخر والفريت، هادشي اللي كلات. صافي حنايا اختارينا هنايا عبر لينا كيلو، دار لينا كيلو 600 غرام. صافي غير حنايا بجوج تقريبا دار لينا كيلو 600 غرام، وجاب لينا مع عاوتاني la soupe الفريت. المهم نتوما كتختاروا اللي بغيتو كديروه. هنايا راه كيوزن لينا الحوت، قال لي عندكم هنايا كيلو 600 غرام. صافي خليناها ودوموندينا هنايا la soupe بين ما يطيب الحوت ديالنا. عندهم واحد la soupe واعرة يا البنات، شوفوا الفتات ديال الحوت كيديروا فيها حتى الحوت كتجي واعرة. صافي هنايا مع سخونة والبرد، راكو عارفين الجو النهار بارد، شربناها وجابوا لنا هنايا الحوت يلاه طاب مخلط. المهم درنا شوية الكلامار، شوية ديال الميرلا، ودار لينا هاد شبيتو هذا كيطلق الكحوليه. انا البنات غادي نبان معكم دابا. شتي الصباح من خرجنا كان واحد البرد، واحد الشتاء شدتنا في تافوغالت الشتاء تبارك الله كانت كطيح. دابا من جينا القبويه وانتم كتشوفوا الشميشه. هيا ايناس، والله الا الشميشه انتم كما كتشوفوا، حتى نضادرين نسيتهم في الدار. صافي هنا تغدينا في واحد ال restaurant اللي هي همداري كنجيو عندها ديما. هاد الوريد عليكم. ايه شتي بنتي كتهدي لكم هاد الوريدات. شكرا. المتتبعات ديال ماماك. واه. والله الا والشميشه تبارك الله كما كتشوفوا معنا هاد النهار. حنا في قبويه ومشمش، واللي هي في تافوغالت خلينا الشتا كتنقط. غادي نمشيو نتمشاو شوية لهيه حدا البحر ونصور لكم تما شي لقطات. يلا خليكم معنا. شوفوا الخضوريه هنايا تبارك الله والطبيعة. هاد البلاصة هادي مديكوريه زوينة بهاد الشيء. ايناس راهي فين كتمشي؟ ايناس مريضه ضربها البرد. لا ما كيدخلوش تما، عندك طيحي. غادي نمشيو نطلعوا لهيها في دوك الدرجات. شوفوا البحر كيفاش كيبان البنات من البعيد. شوفوا شوفوا غادي نطلعوا هنايا في هاد الدرجات باش غادي يبان لينا مزيان. هابا ما تكونوا نعوموا. لا ما يعوموش دابا بارد الحال. شوفي ها كركبي، ها هم، ها شوفي هاد كل بزاوز. يا والله الا راهم عريانين كيعوموا. شتي ها هو البحر كيبان. شوفوا دوك الوليدات كيعوموا. ماما تمشي الحجر. والله الا حيت كسوتهم واخا كاين شوية البرد كيعوموا. ها هي المرسى ديال كابدولو، طلقوها علينا. المرسى ديال قابويا ومن هنا كيفاش كتبان ال port. وهذه resto مبلعه كتحل يمكن غير في الصيف. حنا من جينا من لهيه. يلا سيري نتمشاو. اسمعي الماج من هنا كاين الماج ومن هنا ما كاينش. سمحوا لي البنات الا اشتهيت شي وحده ولا شي حاجة، كنبغي نشارك معكم يعني الفيديو ديالي بالبساطة ديالو، بلا زواق بلا حتى حاجة. خرجنا شاركت معكم الخريجه ديالي. بزاف تاع البنات كيقولوا لي دير فلوغاتك على برا ملي تخرجي، قلت علاش لا ما نشاركش معكم هذا المنظر هذا. اللهم ادي معنا نحفظها من الزوال. وشكرا لكم بزاف البنات. وهنا البنات كما كتشوفوا كنا غاديين في حالنا صافي للدار، ودزنا بهذا المحل هذا ديال الاثاث وكلشي ديال الماعن الكوزينة. في الصراحة عنده كلشي، هذا ديال اواني محسنة البنات اللي كاين لتحت. وصافي خديت شتي حاط هاد الكرارس تاع الخضرة كتشوفوا على برا، وانا نزل كانت خاصني وحده في الصراحة ما عنديش، هكا شي سخره ولا شي تقضيه خفيفة ولا نديرها فيها ونجرها، يعني حسن ما تبقاي هازه الثقل على ظهرك وعارفين الظهر وكلشي. انا بعدا كيوجعني الظهر مرة مرة. صافي قلت غادي ننزل نشوف نختار شي وحيده، داير ليهم هنايا 100 درهم. صافي خديت وحده يعني عطاها لنا جديدة، كيصاوب لنا فيها، كيصاوب لنا عاد كيركب ليها الجراير ديالها وكلشي. صافي غادي ناخذ عليه وحده. وعجبني واحد المنظمة البنات هنايا ديال كيديروا فوق الكلاس، يعني فوق الطواليت الرومية، زويون. غادي ناخذ حتى للدار ان شاء الله ونشاركوا معكم ونخليكم معايا حتى الاخير. دابا البنات الصراحة جينا عيانين من بعد ما ارتاحيت صافي. عرفتو ملي تكوني نهار كامل خارجه، عرفتي راسي جي كان دارني قتلني بزاف. صافي غير جيت وتكيت حتى غدي دابا الصباح كنشارك معكم يعني شنو شفت البارح. هادشي اللي شريت من تافوغات البنات، هذا ال cornet ولا القوق، هذا جبنا منه 4 كيلو 20 درهم، ها هو باقي عاد ما نقيسوش. وهذه الجلبانه حتى هي جبنا منها 4 كيلو جديدة يا البنات، كان واحد الراجل كيبيعها تما، حتى هي جديده، جبنا 4 كيلو حسبها لينا 11 درهم، 11 درهم للكيلو. صافي هادشي غادي نقية وغادي نديرو ان شاء الله في هكا في الفريكو، لحقاش كنحتاجو في رمضان بزاف هكا توجهات خفافين. هادشي اللي كاين البنات، واحد مازال شوية دابا ما داير الثمن. كنت معايا الزيتون كحل من تما راني غسلتو البنات، انا ديما راني كنغسلو، راني دايرة كيقطر وينشف مزيان. هذا راه بايت هكا في الشبكة، غسلتو خليتو كيقطر، غادي نديرو في واحد البواطه وغادي نخوي عليه شوية زيت الزيتون باش هكا ما يبيعلياش. صافي وما كنديروها في الثلاجة لا والو، خليها على برا، وقت ما بغيتوه راه كتلقاوه موجود. عندهم زيتون واعر البنات غليظ، عندهم زيتون زوين هادو. صافي هادو هما المشتريات اللي خديت من تافوغات. ولا جاتني كنا جايين في الطريق كاين واحد المحل كيبيع هاد الجراره تاع الخضرة، بصراحة كانت خاصاني هاد الكروسه هادي. هكا ملي كنمشي هكايا بوحدي كنهز الثقل، راكو عارفين مع الظهر وكلشي. صافي شريت هادي دايرين 100 درهم البنات، زوينين هانتوما، راه باقا جديدة فيها الالوان بزاف، تختاروا يعني اللي يعجبكم، دايرين لهم 100 درهم. وخديت هاد المنظم هذا، شوفوا البنات زوين، هذا اللي كيجي هكايا فوق الكلاس فوق الطواليت رومية، غادي نديرو في الدوش الفوقاني تما اللي عندي الكلاس هكايا هنايا تحت عندي غير بالبيه. المهم هادو دايرين 100 درهم زوين. شوفوا شحال فيها ديال 3 ديال الطاجيرات اللي فيها باش ديروا هكايا تنظموا فيها يعني الشامبان ديالكم ولا هكا papier hygiénique ولا المشاط تاع البنات، كلشي اي حاجة ديروهم فيهم. ها هي بحال هكا في الصورة، راها مازال البنات هنايا ما مركبة ما دايرة، كتجي هكايا محلولة وانتم كتركبوها. حتى نركبها ان شاء الله وغادي نبارطاجيها معكم. صافي كانوا هادو هما المشتريات ديالي تاع البارح، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنساوش les likes ديالكم والتعليق تاعكم الزوينة، وكنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وشكرا لكم بزاف بزاف.